هي هي رح تكسر الباب، مين هيدا؟ رح تكسر الباب. Bonsoir madame، يحميك الرب، يحميك الرب من الشر. يا الله، انا ما صدقت خلصوا العيد وما شفت خلقتك. معك نور، نور الاندبوري. كيفك مدام؟ بعرفك بعرفك. ليك؟ ايه؟ ما في غير نسوان بهالحي؟ ايه؟ خي ما بيفتحوا لك الباب وبيتسايروا معك؟ ايه؟ بي بي بياخذوا منك اغراض وبينفعوك؟ ايه؟ ايه روح لعنده، شو بدك فيي؟ ايه لا، هيدي اللي لا مدام، فشر على رقبتك مدام، ليش؟ لانه انت جزء لا يتجزأ من الحي، وانا قاصدك هالمرة بصفتي مندوب لشركة تأمين اسمها بلافكو. هلا صرت بشركة تأمين؟ ايه؟ دخلك انت قبل ما كنت بشركة تأمين؟ ايه؟ شو هلا كل مرة شيء جديد يعني؟ ايه؟ ايه عاملة تأمين لكل شيء، ما فيك تعمل لي تأمين؟ ايه لا، هيدي اللي لا مدام، فشر على رقبتك، نحن عاملين بوليصة لكل شيء، نحن عندنا بوليصة اسمها جسدك مدام، بهمنا جسدك. شو؟ جسدك ما بيتم بثمن، ما بيعلى علي جسدك، نحن عاملين شغلة مش معمولة ابدا بأي شركة تأمين. كيف بدي زحطه هاي؟ مدام. خي قلي مثل شو؟ ضفرك. ايه ضفرك، ضفرك تهتمي فيه، ايه تهتمي فيه. ايه بهتم اوقات فيه. يمكن تعملي شغله هبل ينقرم. ايه؟ ايه تقوم تصيري تبوي تبكي انه راح ضفرك، هيدا مغطى عنا مدام، ضفرك بعمل لك بوليصه مدام. ما بدي إيه؟ خي، ما بيهمني الموضوع. طيب بلا ضفرك، رموشك شي مرة تكوني عم بتولعي سيجارة مدام، يقوم يهبج الغاز تبعها وتحرق رموشك تصيري تبوي. ايه ما بدخن. ايه لحظة، سيليكوناتك مدام كله مغطى عندك، كل انواع السيليكون بنغطيهم، الايدين، الاجرين، المؤخرة، الصدر، الشفاف، الدينين، كل انواع السيليكون ايه ايه مغطى للاخر مدام. ايه ريح حالك، مش عاملة سيليكون. ايه لا مدام، هيدا اللي لا مدام، يمكن تكون عامله سيليكون يجي جوزك مشتاق لك كثير يفقش لك اياهم يعمل لك 100 شغله وانت عامله سيليكون مدام. ايه ايه يا اخي شو بتعرف اكثر مني؟ ايه عندي ايد سحريه، انا ممكن اعرف السيليكون من الطبيعي مدام، ممكن اذا سمحتي اذا بتوثقي فيي. ايه انه شوف اذا السيليكون اصلي او هيدا مش تقليد. ليك؟ ايه انتو بشركه ال assurance عندكم مش عاملين لكم تامين للموظفين؟ لأن ايه يعني اذا قصدي صار معكم حوادث عمل ما بيغطوكم؟ ايه يعني قصدي اذا حدا مثلا ضربك او إيه؟ عورك، ما بي ما بي ما, بيخ... ما بيصحوك هن بالمستشفى؟ ايه يعني هلا انا اذا شبقتك إيه؟ على راسك وفدغتك إيه؟ بسكربينتي. ايه ايه لا هيدي اللي لا، فشل رقبتك مدام. ايه بلا لا ما بتعرف. اسالك.